انت شاطرة؟ اي. 1 زائد 1؟ 10. 10، ما شاء الله. 2 زائد 2؟ 6. 6، حلو. 4 زائد 4؟ 1. ما شاء الله. وين يعيش السمك؟ ثلاجة. الثلاجة، ما شاء الله يا عين. زين، أين يعيش الأسد؟ بالزوراء. الزوراء، ولك شو اللي بالزوراء يا عيني؟ زين، انت شاطرة؟ اي. البقر شنو تشرب؟ حليب. حليب، وش تعطينا؟ حشيش. هاي البقرة 7 سنوات والبقر ضايع. زين، نعوف البقرة ونعوف السمك، راح نروح لسؤال جدا حلو. جاهزة؟ اي. منين نجيب الحليب؟ من الأسواق. من الاسواق. والله لو شكلها هي الاصفر علي لو حشاشه. صبي ولا صبي قوي. انت شنو اسمك؟ غزالة. غزاله، تحبين ماما لو بابا؟ مثلهم. اثنينهم، عافيه، هي شاطره، تحبهم اثنينهم. غني لي اغنيه. أنا ساطلة أمشيك بسطلة. هاي شنو؟ انت مسيطرة ماشي. انت شنو عمرك؟ 5. 5، ما شاء الله. زين، منو مسيطرة؟ أمي. امك. هاي راح تفضحنا يا عيني. صبي ولا صبي قويه، برافو، حلوين.